بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي وأخواتي، بارك الله فيكم جميعا. نلتقي اليوم بتفسير جديد، وهو تفسير رؤية العقد في المنام للمرأة الحامل. إذا رأت المرأة الحامل أنها ارتدت العقد في منامها، فهذا مؤشر عن أنها ليها واجس عن ألم الولادة لم يكن له أي سبب، لأن ولادتها ستكون من أسهل الولادات بإذن الله. وأن العقد في حلم المرأة الحامل يعني أن نوع ولادتها ستكون طبيعية، مع العلم أن هذه المرأة لم تتألم أثناء ساعة الوضع، وستضع جنينها بسهولة بإذن الله. وكلما كان العقد طويل في منام المرأة الحامل، كلما دل ذلك على أن لديها أحلام صعبة المنال، ولكن الله سبحانه وتعالى سيقرب منها كل طموحاتها البعيدة، وستكون بين يديها قريبا. وإذا رأت المرأة الحامل بعقد جميل، فتلك الرؤية توضح أن حياة هذه المرأة ستكون سعيدة بإذن الله. وأيضا العقد في منام المرأة الحامل يدل على أن زوجها أهداها، يعني إذا أهداها زوجها سلسلة أو قلادة شكلها مختلف وباهظة الثمن، وكانت هذه السيدة أو المرأة سعيدة جدا بهدية زوجها لها، فهذا الحلم يشير إلى أن حياتها الزوجية مستقرة وناجحة، وسوف تستمر على هذا المنوال طوال العمر. أما إذا رأت المرأة الحامل بعقد مصنوع من الذهب، يعني أن الله سينعم عليها بمولود ذكر، وستكون مسرورة به كثيرا. وأما إذا رأت المرأة الحامل أنها اشترت عقد ذهب، فهذا المنام يشير أو يعبر عن أيام الخير والهناء التي ستحيا فيها هذه السيدة. وإذا رأت أنها اشترت عقد ذهب مكون من قطع ذهبية على هيئة أوراق شجر، فيتم هذا التفسير الحلم على أن هذه السيدة سيكون طفلها ولد بإذن الله تعالى، وبالإضافة إلى ذلك سيصبح هذا الولد إن شاء الله مشهور وناجح في المستقبل بإذن الله. أحبابي وأخواتي، كل من يرغب في تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات، سوف أقوم بتفسيره بإذن الله تعالى في الحال. لمتابعتي الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك وفعل زر الجرس، اختار الكل، والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.